Wow أصدقائي، شايفين أصدقائي؟ فأنا الصبح رايحين ناخذ أولاد على المدرسة وشفنا هيك نزل ثلج، ما شاء الله ما شاء الله. بس أكيد طلع خلال، لأن هذاك المرة نزل كنا الناس نعمل رجل ثلج أصدقائي. لبيما قلنا بس أولاد يجوا من المدرسة نزل مطر وراح الكل الثلج. شايفين أصدقائي؟ دخلنا على الشهر الثالث، ما شاء الله الجو ربيع. شايفين كيف الثلج نازل بألمانيا؟ شايفين أصدقائي؟ ما شاء الله. سليمان، شايفين سليمان كيف عم الولاد عم بيلعبوا. ها. طول بالك علي، طول بالك، طول بالك، دنيا برد. شايفين أصدقائي؟ كلها ثلج. أصدقائي شايفين هذا هو بالسيارة، شايفين كيف؟ ما أحسن عم أشيل الثلج كله لأنه بالدوات ولاد راح يتأخروا على المدرسة. شوف مساحات راح يشتغلوا. اشتغلوا، شايفين؟ ادعوا لي أصدقائي بس ما دوب الثلج مشان أعملكم رجل الثلج بس يجي سليمان من المدرسة. شايفين السيارات؟ يا سلام. أصدقائي انتظرونا لبين يجي سليمان من المدرسة وإن شاء الله نعملكم رجل ثلج، بس إن شاء الله ما ينزل مطر. إذا ما ينزل مطر اليوم بس يتأخر للمساء، وبعد المساء إن شاء الله ينزل مطر، كلها خير وبركة. بس المهم هلا بهالكم ساعات ما ينزل مطر مشان نعملكم رجل ثلج. يلا انتظرونا أصدقائي.